الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على الفاتحة هدية إلى مولانا أبي عبد الله الحسين إلى صاحب العصر والزمان أم البنين أجمع خاتون سيدة الشام خاتون معصومة على محمد وآل محمد يا الله يا محمد يا علي يا فاطمة يا مهدي أدركني ولا تهلكني أنا ذيلك عيش اتجهت رقابي وضيفك عيش كنت من البلاد يا سادي يا أبا صالح ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله آتنا مدينة الأرض وجم كرام بحق حجاب زينب بحق فاطمة الزهراء بحق علي الأكبر بحق علي الأصغر بحق أبي الفضل العباس عليه السلام يا رب الحجة بحق الحجة اشف صدر الحجة بظهور الحجة يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة اللهم اجل وليك